سلام الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم اليوم جيت نشارك معكم واحد الطاجين ديال الحوت. هانتوما كي كيبان لكم البلاطو، الحوت فيه مجبد مسكين كيتسنى يتغسل. مهم. كان راجلي البارح هو وخوه كانوا في البحر. ايوا وصيدوا لينا هاد الحصيله تاعت الحوت، وقال لك والو بغينا شي طاجين ديال الحوت. ايوا هنا معايا بنت لوسي غنقوه، وقلت نشارك معاكم الفيديو و... وتحضروا تانتوما معانا، واخا غير مشاهده حقه في الجنه ان شاء الله. المهم انا هنبدا معاكم ان شاء الله. هادي نقي دابا الحوت. هانتوما كاين الشرغو، هذا النوع سميتو الشرغو ها هو، وهذه كيقولوا ليها حلامه. هانتوما راه ماشي نفس النوع. هذا نوع بوحدو وهذا نوع بوحدو. المهم انا ان شاء الله الرحمن الرحيم هادي نقيه ونكمل معكم باقي التفاصيل في لقطة اخرى. يلا خليكم. هنا البنات بعد ما نقيت الحوت، ها هو كي كتشوفوا تبارك الله طري. حاجه الا كانت جديده الا كانت جديده راه كتبان. هانتوما كي كتشوفوا هادشي اللي كيقولوا لينا حنايا، ما راه انا ما كنفهم حتى شي حاجه في هادشي. هانتوما كيقول لك العين تاعتو كتكون بومبي وكتبري. المهم في هاد الطاجين كنحتاجو الحوت، الخيزو ها هو نقيناه دوائر وقطعناه دوائر. الحامض مصير. هنا العطريه كنحتاجو الملحه، خرقوم، البزار، تحميره، سكينجبير. هنا عندنا مطيشه، الفلفله حتى هما قطعناهم دوائر. هنا الربيع، الحامض. هنا عندنا الثومه والزيتون بلدي. نتوما هنا ديما كنقول لكم عندي مشكل ديال الطونسيون ما كنديرهاش، ولكن اليوم خاصني نغامر ونديرها. غدا نشرب غدا نشرب دوايه. المهم نبداو على بركه الله. هنايا في الطاجين راه درت الزيت، ها هي راه كطيب. هادي نرمي خيزو، نرمي غير شويه ومن بعد ندير شويه د العطريه. هانتوما كي كتشوفوا خيزو كنستفوه هكا. هادي نسد عليه وندوزو دابا للحوت. هنا البنات بعد ما سدينا على خيزو يطيب غندوزو دابا التشرميله ديال الحوت. المهم نبداو على بركه الله. هنضيف ملحه، غنعصر الحامض، هنا غنضيف الزيت. نسيت الكمون ما عنديش، المهم نضيفوه في العطريه. ها ندخلو العطريه مزيان. هنا البنات
انا البنات غاديه كنحاول ندخل الشرموله في الحوت مزيان. هاد البلايص اللي مفلحين هكا بالموس، ريحه الثومه عاطيه، ما جا على السلامه وصافي. شي فيها. انا هذا كنشرمل، انا هذا كنشرمل حتى نكمل الكميه ديال الحوت اللي عندنا. هي كي كتشوفوا البنات، هانتوما خيزو دخل معاه الحر. نبداو نستفو القطع ديال الحوت، نبداو بالقطع الكبار. تبارك الله راه كثير. هانتوما هنا البنات غنستف دوائر ديال مطيشه. هذيك مسكينه قداش هادو اللي كيبقى في الحاشيه تاع المطيشه نديرهم الوسط. هانتوما نعاود نستف دوائر ديال الفلفله. هنا غنرمي داك شويه تاع الربيع اللي بقى من الفوق. غندير الزيتون، ريحه البحر عاطيه. حاجه الا كتكون سبحان الله العظيم، الحاجه اللي كتكون جديده كتعطي الريحه زوينه. هنا هذيك البانيو اللي بقات فيه ديك الشرموله ها هي غنخوي عليها من الفوق هانتوما باش ما تضيعش. هنا غنضيف الحامض مصير، مراكشي. هذا الحامض داك الحايل هانتوما كي كتشوفوا. شي نهار ان شاء الله نوريكم الطريقه ديال التحضير ديالو. بسم الله. هنا التقطاع قطعته عشوائي حيت هاري طيب بزاف. هانتوما الصراحه نسينا الفلفله حاره ما درناهاش.
هنا البنات ها نتوما كي كتشوفوا راجين على حقو طريقو. المهم نسد عليه دابا يطيب ونرجع ملي يطيب ان شاء الله نرجع نصور معكم كي كيجي. ومن هذا المنبر كنوجه تحيه للرياس اللي اللي صيدوا هاد البركه هذه. وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وما تنساوش لي لايك وتعاليقكم والبارطاج مع الاهل والاحباب ديالكم وتقولوا لينا كي جاكم. يلا نخليكم على خير حتى يطيب ان شاء الله ونصوروا نوريكم الشكل النهائي ديالو. هنا البنات ها نتوما كي كتشوفوا طاجين ها هو كيصيب. درت ليه المعلقه باش ما يفيدش. ندوزو دابا للعشاء ديال الكاميرامان. هيا بتبدا توجد معكم العشاء ديالها حيت ما كتاكلش الحوت. مهم انا غنصور معكم وهي هذه تخدم تقول لكم اشنو. لا هي اللي بتهضر كتقول لي لا ما بغيت نهضر. لا هي اللي بتهضر حيت انا هادشي اللي بغات دير هي اللي غتهضر وتقول لكم اشنو باغا دير اشنو باغا توجد الوصفه ديالتها. مهم تبدا معكم الوصفه وتهضر. يلا السلام عليكم. المهم غنديروا لي باط هذوك واش كيقول لهم انا بالطريقه اللي كندير انا غنديرهم بجوج لي صوص مخلطين مع فرماج حمر. كيف ما قلت غادي نديروا لي باط ولكن انا كنفضلهم بجوج لي صوص وحده حمراء لاصوص ديال المطيشه ولاصوص البيضه ديال الحليب والدقيق والزبده. اول حاجه غادي نرميو هادو في الماء حتى يطيبوا هما الاولين عاد باش نخليهم ملي يكونوا كيتصفاو غنبداو بلي صوص. يلا ها الماء دابا من بعد ما غلا درت فيه شويه الملحه. هما هادي يطيب دابا خليهم يطيبوا صافي. بما غادي يسلقوا هادو ونرجع معكم بعد ما سلقنا هادو يعني طابوا. خاصني نحيدوهم من فوق البوطه ونصفيوهم. هاي بنت الاستراحات كتبارك الله. تشمينيس. صافي غادي نخليهم يتسلقوا وغادي يتصفوا. وغادي نديروا مع لاصوص ديال المطيشه وغنديروا معاها العطريه هذه. خاصنا نخرطيتها نديروا لاصوص العطريه في لاصوص. انتي مالك كافيه ستريسي يا صاحبي انا كندوز الباك. هاي ونديرهم فوق البوطه. صافي نخليوها تطيب ومن بعد غندوزو نصايبو لاصوص الاخر. لاصوص انا درت غير شويه ديال لاصوص بلاطيشه حيتاش لاصوص البيضه غتكون غالبه عليها باش يجي ما يجيش مخلط بزاف داكشي باش يجي غير شويه الصفوريه داخله في هذيك البيضيه ديال لاصوص البيضه. لفا الصفوريه البيضيه. بعد ما درنا هادي تسقطرات مزيان درت ليها الزيت باش ما تعجنش من بين ما طابت لاصوص. وغادي نحك الفرماج باش ملي طيب لاصوص يكون الفرماج واجد باش يبقى كلشي سخون. ما عرفتش شحال غنحكو شويه حكي كامل. ودابا غادي نحك شويه بشويه. الكوشيه هي خدامه. قولي تبارك الله. سيري تبارك الله ما خفتي والو. يلا دابا هادي ديريه في الفريغو باش يبقى قابط راسو ياك. باش غير نوجدو باش ملي لاصوص تكون موجوده ملي نخلط كلشي يبقى سخون يعني كتعلق الفرماج مع لاصوص ولي بات كتجي زوينه الا كانوا سخونه تكون معلكه. داكشي علاش غنوجد الفرماج
بين ما لاصوص تكون موجوده. لاصوص الحمراء ها هي راه كطيب. لاصوص البيضاء هي اخر حاجه، حيت دغيا كتبرد. لاصوص البيضاء كنخليها هي الاخيره كاع. كي اون فوا كطيب لاصوص البيضاء كنخلطوهم كاملين دغيا، ناكلهم دغيا. ناكلهم دغيا. باش يبقاو سخان. فرماش يلا نقدر نزيد. زيد هانتيا شوفي نتيا قياسك. نديرو كامل. كان اللي غير يا الكاميرا مان. كاميرا مان عشان مسكينه ما كتاكلش الحوت. مسكينه هي انت. ماشي مسكينه، راه كتاكل غا. ما عنديش لكان هاد الحوت. غير اليوم ما جاتهاش على الحوت. ما تبارك الله كتاكل الخضر واليابس. تبارك الله. سبق تبارك الله صافي روح. ها كنضحكوا وما كيبانش فيها. انا كنقلب على شي وصفه. مرت عمي ديري لنا شي وصفه نغلط. ان شاء الله ان شاء الله من هنا لقدام نقلب شي وصفه. الصراحه عندي وصفات، ولكن باش نتبع نيت انا شي حاجه ما كنتبعش. خاصنا نتبعوه حنايا ان شاء الله نشارك مع البنات باش ملي تبان فينا النتيجه ديك الساعه نشاركوا. ما كنديروش شي حاجه الا ما شاركناش. لا انا نحط الوصفه. ما كاينين وصفات صراحه وصفات زوينين نشاركهم معاكم. وديك الساعات راه الفرماج اللي حكيت غادي نديرو في الطبسيل باش نديرو في الفريغو يبقى شاد راسو. بما نشوفوا لاصوص. شوف لاصوص راه سميتو بانت ليا بحال ها الطاجين. انا راه طاجين باقي كيطيب على الصوص. واحد شويه مازال واحد شويه وندير لاصوص البيض. المهم هي دير فرماج دابا في فريغو بما طيب لاصوص الحمراء باش نديرو لاصوص البيض حتى بعد ما طابت هاد لاصوص ديالي الحمراء. لا ديالي انا وياك. سير غادي نحيدوها ونحطوها شويه الماء وغادي نجيبو كاسرونه. حنا بلي كيتقطع عندنا الماء ماشي الليل تاع الماء عندنا هذا المشكل ديال الماء الليل بالليل كيقطعوه. المهم شللت هذيك اللي سلقت فيها لي بات. غادي ندير فيها الزبده. ديري المعلقه ديال العود حسن. ما ندير خدموا حنا يدينا مان. ندير الزبده وشويه المليحه وشويه البزار. ايوا الثومه هنا ما درتي الثومه ما عندكش انت في الدار. خاصنا بطل تاع المهم كاين اللي كيديرها كاين اللي اصلا كيديرهاش. المهم هادو غنخليهم فوق البوطه بين ما تذوب الزبده ونبقى نزيد دقيق صوص بيشاميل. يعني راه كلشي عارفه. نبقى نزيد الدقيق وهذا. بغيتي نعطيك معلقه ديال العود. المهم اللي غتذوب الزبده نبقى نزيدو الدقيق بشويه بشويه نديرو. كاين اللي كيدير فيها حتى الكوزه. نسمه الكوزه كتجي واعره. انا ما كتعجبنيش صراحه. انا ما كتعجبنيش. ماما ديما هي كتقول لي ديري الكوزه. كتعجبني ديرها في لي غراتان كيجي زوين. كتجي زوينه. من هذيك مسكينه ديك الزبده لاصقه في المعلقه حلفت لي بغات تحيد. خليها باش تسخن وتذوب. غير خلي المعلقه هكا وغادي تذوب صافي. المهم بعد ما غادي تذوب الزبده غنزيدو الدقيق. ودابا غادي نبقى نزيد الدقيق بشويه بشويه هكا وغنحرك ونجيب الحليب انا دايره نص لتر. الحليب كنخلطو بشويه بشويه. ونبقى نزيد الدقيق والحليب بشويه بشويه حتى تتقاد. تحرك مزيان باش ما تكورش.
زدت الدقيق وراء الكواليس. ايوا ضروري المتعة ديال التصوير هي الكواليس. هي الكواليس. هي العسريه راه خدامه مسربيه سربي ضروري. غنبقاو هكا حتى بنفس الطريقه نزيدو شويه دقيق ونحركوه باش ما تكورش، ونزيدو الحليب حتى تجمع لينا نصفر الحليب كامل. المهم انا غادي نكملها تقريبا ديال الدقيق شي 4 المعالق كبار تقريبا، 4 معالق كبار، وكطلع على حساب نوعيه ديال الدقيق كيكون خفيف ولا المهم على حساب كل واحد وشنو كيستعمل. صافي المهم غنبقى بحال هكا حتى توجد، وهاني معكم. هي كيف ما كتشوفوا راه تجمعات. الصراحه احتاجت ليا كثار من 4 المعالق، انا ما عبرتش ما كندير بلا حيت كنهز بالمعلقه الصغيره. المهم ودابا طفل البوطه ولا الدار اللي كتطفي البوط. خلاطه دابا راه هذه بنيت صفات ودرت ليها الزيت، راه درتها في البانيو. عندي لاصوص البيضاء ولا لاصوص الحمراء ولا صوص البيضاء، وعندي الفرماج احمر. دابا غنبداو نخلط سميتها اللقطه اللي كتعجبني تخلط. نديرها شويه، ندير هادشي. تشوفي الخيلوطه كي كتجي. طاجين ها هو راه غادي. طاجين مازال ما طابش. طاجيني انا مازال باقي. انت واش قبل منكم باش نبقى نصور. صراحه كتبان بنينه. واخا كون درتي هذيك الصوص بيشاميل بالكوزه بطلع واعره. كتعجبنيش يا بديتي تشتي. ويلي باش حيت شكرتيني ما تشكرينيش خلينا تمثالي. كوشيه. ها اللي زوين. نديرها كامل الفرماج. الله يعطيك الصحه. شكرا صراحه كتبان بنينه. ودابا غادي نجبدو الطبسيل اللي فاش غادي نحطو هادشي اللي درنا. دابا هادشي اللي درنا الخيلوطه ديالي. حنا جبنا الطبسيل اللي غادي نحطو فيه وغادي نحط. المهم داكشي عشوائي، حاجات ديالي غير انا يعني ماشي ما كاين حد براني. شنو براني راه بوحدي. هي انت غسيري. شكون قال لك بوحدك غاتا؟ شوفي النيه فيها بوحدي ولكن والله لا ما كاينه بوحدك. كلشي عيبيدو كلشي. دابا مني يشوفوا خلي هذا الاحتياط لا تهرفوا عليا ولا شي حاجه. كلشي دابا مني بيشوفوا لي بات بيخلي الطاجين يقول لك بغينا نذوقوا. خليش الخاويه صاحبتي. ديكوراسيون ديال كلشي واخا ما نعولش على الديكوراسيون. المهم هذا هو الطبق النهائي تاعي. هكا خرج داكشي معلق ومقادو متول يا لالا. شوفي ديريها وما تندميش والله ما غير ما تكثريش لاصوص المطيشه، خلي لاصوص البيضاء غالبه يعني ماشي تكثري الحمراء تقلي البيضاء وتجي تقولي لي لا درت بحالك وما خرجت هكا. خاص الحمراء تكون قل من البيضه باش هكا طلع تكسفوريه قليله في لاصوص البيضاء، وتا المذاق كيجي زوين. ما درتش الربيع، ما درتش الكوزه، ما درتش شحال من حاجه، ولكن هكا كطلع حتى هي زوينه وبنينه وبصحتي وشكرا. دابا انا ذقتها وعجبتني. خصنا ندوقوا ام امير. كاع ما بغات تهز. بسم الله عطيني الراي ديالك.
صراحة واعرة والله لا ما عندي ما نقول وصافي. لا شوف بلاش بندوق مازال انا ما دقت. اش بان لك؟ واعرة صافي انا غندير ماستر شيف. قيدوني ان شاء الله ان شاء الله. المهم حنا غير كنضحكوا بصحه والراحه، ونتمنى يعجبكم الطبق ديالي، وما تنساوش ديروا سميتو اش كيقولوا لي ديروا لي لايك ولي كومونتير يكونوا زوينين باش تشجعوا مرت عمي باش تنشر لكم المزيد من الفيديوهات والمزيد من الوصفات، وبارطاجيو مع العائله والصحاب ديالكم. ايوا وشكرا. هنا البنات اخيرا الطاجين وجد هذاك صراحة. الشيء وريحه الحامض مصير ضاربه، وريحه الحوت ريحة الحوت جديد زعما راه اللون في قياسو. هو كتشي هذاك ماني ندار بون هي. كنتسناو الطاجين حتى يطيب. والله العظيم راه قطناه دابا راه الوحده وشي حاجه وحده و43 هادي راه الليل زعما وجدناه العشاء وطعمنا نص ديال مالي ندار نعسو. كاين اللي ناعس كاين اللي فايق مازال كيتسنى الطاجين. اللي فايق راه بغى ينوض يغسل يديه وياكل، واللي ناعس راه بغينا نفيقو نضربو معاه تايفيق. المهم البنات هذا هو الطاجين ديالنا اليوم. لي بات راه كلاتهم ولاتهم خوات التبسيط. اخوات التبسيط الصراحه جاوبنا بزاف الله يعطيها الصحه. وهذا طاجيني نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتقبلوا علينا ونتمنى تدعمونا بلي لايك ديالكم ونكونوا خفاف ظراف على قلوبكم ان شاء الله. والى فرصه مقبله ان شاء الله الرحمن الرحيم في فيديو جديد مع وصفه جديده مع السلامه وتصبحوا على خير. اللي شاف الفيديو دابا تصبحوا على خير مع السلامه.